السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هتكلم النهاردة إن شاء الله عن اللي بيحصل في الهند للمسلمين. هحاول أختصر الموضوع وأقول لك أسبابه وأضراره بقدر الإمكان. تابع الفيديو للنهاية. لو مهتم بمحتوى القناة اعمل لايك للفيديو واكتب تعليق لو عندك، واتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، لان للأسف اخدت بالي ان غالب اللي بيعلقوا على الفيديوهات حتى المؤيدين لكلامي مش مشترك في القناة، فاتمنى الاشتراك ونشر القناة بقدر الامكان. ولو عايز تدعم محتوى القناة وفريق الاعداد او تدعم استمرار موقع تنويري من خلال البترون او البايبال او علامة الانساب، وكله في صندوق الوصف. في الهند لو انت عايز تكون من فئة معينة من الهنود، والفئة دي لازم تاكل من لحم البشر وماله. لو عايز تشرب حشيش في الهند والناس عارفة حواليك والدنيا بيس، اوكي. لو عايز تدوس في الخمور وماله، انت هتقل من مزاجك ليه؟ عايز تعبد بقرة، عايز تعبد شجرة وتقعد تتبارك ببول البقرة وبرازها، ولا تعبد خيارة ولا ليمونة، ولا حتى تعبد تليفونك، دي حريتك، انجوي. عايز تشيل ما يرمز للشيطان وتقعد تلف بيه وتضربه بالبيض كمان لو عايز، انت كده رائع يا سيدي. عايز تضطهد، بس اللي تضطهده يكون مسلم، احنا في ظهرك، عاش يا بطل. حاسس انك مش مرتاح وعايز تقتله، احنا هنعمل لك تمثال. لكن تيجي في الهند تلبسي لي مثلا حجاب وتغطي شعرك، لا، هنسيب عليكي كلاب الهندوس ياكلوكي. احنا بلد حريه، بس الحريه دي غير المسلم. اما لو مسلم ولا حجاب ولا تقولي لي حريه مش عارف ايه ولا الكلام ده، اي حاجه لغير المسلم مباح. اي شيء مهما كان للمسلم يقول لك لا استوب معلش. ولما نتكلم عن الهند في الفتره دي يبقى احنا كده بنتكلم عن ناريندرا مودي، رئيس وزراء الهند المتطرف، واللي من قبل ما يمسك وهو كل كلامه ضد المسلمين والإسلام، ومن بعد ما مسك في اضطهاد كبير جدا للمسلمين في كل مكان في الهند. القصة باختصار بدأت في ولاية كارناتاكا، إحدى ولايات الهند، لما أصدرت قرار متطرف بمنع المحجبات من دخول المدرسة، وقامت الدنيا بقى من المسلمين ضد الحكومة الهندوسية المتطرفة. والخبر منشور في الBBC تحت عنوان طالبة هندية مسلمة تتحدى الحظر على ارتداء الحجاب في المدارس. والخبر بيقول باختصار ان تم تداول فيديو على وسائل التواصل لمسلمة محجبة وهي بتتحدى مجموعة من الشبان المؤيدين لقرار منع الحجاب في مدارس الولاية، واللي قررت اغلاق المدارس بعد اعمال عنف في مظاهرات طلابية بعد منع طالبات مسلمات من ارتداء الحجاب في الفصول. لا بيقول نقاب ولا تغطية الوجه، مع ان الكل مغطي وشه عشان كورونا، لكن تغطي شعرك لا، انت كده هتبقى متطرفة. خبر تاني ايضا بيقول على دويتش فيلا الالمانية تحت عنوان الهند احتجاجات غاضبة بسبب حظر الحجاب في الفصول الدراسية. بيقول نفس الكلام اللي قالته الBBC، وبيزود ان قرار حظر ارتداء الحجاب اثار احتجاجات غاضبة في انحاء الولاية في ظل الشعور بتزايد المشاعر المعادية للمسلمين. وفيما ترى الولاية ضرورة إبعاد الدين عن التعليم، تتمسك الفتيات بالحجاب للتأكيد على العفة والهوية. لكن السؤال يا ترى الغطرة اللي بيلبسها الهندوس بيشيلوها في أي مكان، ولا المسلمين بس هم اللي مطالبين بإبعاد دينهم؟ بنت اسمها مسكان خان ظهرت وهي بتقول الله أكبر وبتتحدى القرار المتطرف، ومن وقتها وفي مظاهرات واحتجاجات مستمرة. التطرف ده ما بقاش في ولاية واحدة، لا ده انتشر ووصل لأزحم ولايات الهند. وده خبر على روسيا اليوم بيقول الهند الصراعات حول ارتداء الحجاب بالمدارس تصل لأكثر الولايات اكتظاظا بالسكان. والخبر بيقول ان ولاية أوتار براديش، واللي عددها يعادل عدد سكان دولة البرازيل، بيحكمها راهب هندوسي يتبع حزب بهاراتيا جاناتا، وده الحزب المتطرف واللي بتستخدم النزاعات بين المسلمين والهندوس لتحقيق مكاسب سياسية. وإن الولاية دي توجه فيها أكثر من 24 شاب طالبوا بحظر كامل للحجاب داخل مبانيها، ولا يسمح حاليا بارتداء الزي الديني اللي هو بتاع المسلمين بس يعني داخل القاعات الدراسية، لكن يمكن ارتداؤه في أماكن أخرى من الحرم الجامعي. ده ملخص اللي بيحصل في الهند، عنصرية واضطهاد ضد المسلمين تحت إدارة حكومة عنصرية بتستغل وبتروج لنفسها عن طريق اضطهاد المسلمين والمسلمات. وما زالت الحملات في الهند مستمرة، وخطاب الكراهية ضد المسلمين مستمر طول ما الحكومة دي هناك. كل هدفها هو الحرب
ضد المسلمين وبس، وتتنقل مباشرة من الاعتراض على الحجاب للاعتراض على صلاة المسلمين في مدن هندية. انما محدش منهم بيعترض على احتفالات الهندوس في كل شوارع الهند. الغريب ان في حالة صمت عالمي. حقوق الانسان اللي اصبح هدفهم الدفاع عن اي شخص مسيء للإسلام، أو الدفاع عن البسكليتة والحريات الجنسية، أو مشكلتهم كلها إن إزاي المرأة ما تجهضش نفسها بعد علاقة غير شرعية. حقوق الإنسان فعلا سيف مسلط ضد المسلمين والإسلام وفقط. الهند اللي استغلت كورونا وحرضت ضد المسلمين بزعم نشر المرض في الهند، وحصل قتل واعتداء ضد المسلمين هناك، وفي الآخر أصدرت الحكومة بيانات رسمية أكدت إن الهندوس هم سبب نشر كورونا. وعملت حلقة في القناة هنا عن الأمر ده بعنوان اعترافات أخيرا رسميا الهندوس وراء ما حدث فيها. وطبعا عيال العلمانيين في مصر عاملين فيها حنا العبيط. لو مسلم كان بيكح يقولك ده بينشر كورونا، انما لو كان نفس المسلم ده اتقتل واتسحل واغتصبوا اهل بيته واخدوا عياله منه واستباحوا كل ما له، بيعملوا فيها حنا العبيط بجد، ولا كأنهم فرد كاوتش. وعلى رأي من قال أسد علي وعلى الغرب خروف. اي نعم هو الهند مش غرب، بس المهم ان هو غير مسلم. انا بطالب كل المسلمين في كل مكان في العالم انهم يدافعوا عن قضايا المسلمين. انا مقصر في موضوع السويد، والطبيعي ان انا كنت اتكلم عنه، بس والله يعلم ربنا مدى انشغالي. الاهتمام بالقضيه الدينيه جزء من الدين، وفي اخوه كتير يعني افاضل شغالين في موضوع السويد، ربنا يا رب يجازيهم كل خير. وحق لكل مسلم في اي مكان على وجه الارض ان يلاقي دعم من اي مسلم تاني. كلنا جسد واحد، وهي دي قوه الاسلام والمسلمين، واللي لازم تستمر وتعلى. الناس دي كلهم بيتوحدوا على الكره الاسلام وعلى الطعن في الإسلام والتشكيك في الإسلام، وإحنا بس اللي واقفين ضد كل الناس اللي بتشكك في الإسلام وبنرد عليهم بفضل الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خير. أنا خلصت تعليقي. لو مهتم بمحتوى القناة أتمنى تعمل اشتراك وتفعل الجرس وتعمل يعمل لك إشعارات لكل الفيديوهات اللي بنرفعها. ولو عندك تعليق اتفضل. ولو عايز تدعم محتوى القناة ماديا ممكن من خلال الباتريون أو الباي بال أو من خلال علامة الانتساب أسفل الفيديو. أشوفكم على خير، ولا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.